تحياتي لحضراتكم من جديد في هذه المتابعة المباشرة والمستمرة معكم من الآن لمتابعة كل ما هو جديد على الساحة الدولية والعربية والمحلية. دعونا نبدأ معكم هذه الساعة زيارة الرئيس عبد الفتاح السيسي لدولة الكويت الشقيقة، حيث عقد الرئيس عبد الفتاح السيسي جلسة مباحثات ثنائية مع أمير دولة الكويت الشيخ صباح الأحمد الجابر الصباح، وذلك فور وصول الرئيس السيسي إلى الكويت في مستهل جولته الخارجية التي تشمل أيضا البحرين. وسيعقد الزعيمان جلسة مباحثات موسعة في وقت لاحق لبحث سبل تعزيز العلاقات الثنائية، بالإضافة إلى مواصلة الجهود المشتركة والإقليمية والدولية ذات الاهتمام المشترك. ومن المقرر أيضا كما نعلم أن هناك الكثير من الملفات التي ستتضمنها هذه المباحثات وهذه الزيارة. الآن دعونا نلقي الضوء أكثر مشاهدينا على أهمية توقيت هذه الزيارة مع الأستاذ علاء سليم الأمين العام لاتحاد عام المصريين في الخارج. أستاذ علاء، تحياتي لحضرتك. تحياتي يا فندم، تحياتي واهلا وسهلا بحضرتك الساده المشاهدين. بداية، أهم المحاور التي يجب أن تتضمنها هذه المباحثات الثنائية الكويتية المصرية في هذا التوقيت؟ هو مفيش شك طبعا يا فندم، هي زياره فخامه الرئيس الى ارض الكويت من ساعات الحقيقه، او ساعات قليله، انها جت بالتشاور مع حضره صاحب السمو امير دوله الكويت الشيخ صباح الاحمد الجابر الصباح. أستاذ علاء، يعني عذرا للمقاطعة، سنعاود التواصل في هذه النقطة تحديدا، ولكن أنت تعلم أن هناك مشهد آخر في العالم الدولي، المشهد الفرنسي الانتخابي الرئاسي، وهذه اللقطات التي نتابعها معك ومع السادة المشاهدين الآن، حيث تم إخلاء محيط متحف اللوفر بباريس بعد العثور على حقيبة مشبوهة في محيط المتحف. وكما نتابع معكم مشاهدينا هذه اللقطات الحية والمباشرة الآن من عاصمة فرنسا باريس. كما نتابع في جزء من الشاشة مشاهدينا هذه اللقطات الحية والمباشرة من محيط متحف اللوفر بباريس بعد إخلائه وإخلاء محيطه بعد العثور على حقيبة مشبوهة في محيط متحف اللوفر. وكما نعلم أن هذا اليوم ربما يوم حساس تمر به فرنسا، وهو يوم الجولة الثانية والحاسمة من الانتخابات الفرنسية الرئاسية، وهناك تجديد أمني من قبل الرئاسة الفرنسية وقوات الأمن سواء كانت الشرطة والجيش لتأمين الأوضاع الأمنية في الداخل الفرنسي حتى يتم تفادي أي حدوث عمليات إرهابية هناك. وكما نتابع معكم هذه الصورة في جزء من الشاشة الخاصة بإخلاء محيط متحف اللوفر بباريس بعد العثور على حقيبة مشبوهة في محيط هذا المتحف. Attends, je crois qu'on va arrêter ici là.
نعود معكم من جديد مشاهدينا لمناقشة أهمية زيارة الرئيس عبد الفتاح السيسي الآن إلى دولة الكويت وأهمية هذه المباحثات الثنائية الخليجية الكويتية في هذا التوقيت مع الجانب المصري. دعونا نرحب من جديد بالأستاذ علاء سليم الأمين العام لاتحاد عام المصريين في الخارج. أستاذ علاء، تحياتي لحضرتك من جديد وبعتذر لك عن المقاطعة، ولكن دائما الحدث هو الذي يفرض نفسه في أي وقت. اهلا بيك يا فندم. اهلا بحضرتك. كنا نتناقش على أهم المحاور التي يجب أن تتضمنها هذه الزيارة في هذا التوقيت. تفضل. المحاور المهمة في زيارة فخامة الرئيس اللي خلال زيارته قوبلت بترحاب شديد من أهلنا في الكويت ومن أبناء الجالية المصرية، وكان ظهر الحقيقة يعني حفاوة الاستقبال وحفاوة الترحيب بالرئيس من خلال استقبال حضرة صاحب السمو أمير البلاد الشيخ صباح الأحمد. والحقيقة ان الزيارة طبعا لها شق سياسي معروف ولها شق اقتصادي. احنا النهارده ان شاء الله في القاهرة هيتم الموافقة على قانون الاستثمار اللي من خلاله ان شاء الله في لقاء هيجمع فخامة الرئيس مع اعضاء غرفة التجارة والصناعة الكويتية اللي هيعرض من خلالها فخامته حزمة التسهيلات والامتيازات اللي بيقدمها القانون الجديد للاستثمار في مصر. لكن خليني القي بعض الضوء على مدى الحفاوه اللي قوم بها فخامه الرئيس. احنا النهارده الكويت بتشهد عرس الحقيقه، ابناء الجاليه يعني بشغف كبير، المعنويات مرتفعه، المصريين معنوياتهم مرتفعه جدا. احنا طبعا بيربطنا بالكويت مش بس علاقات ان احنا مقيمين على ارضها، لا كمان في علاقات الدين والعروبه والنسب. الكويت شاركت طبعا مصر كل احزانها بدءا من حرب اكتوبر وتأييدها للثوره المصريه، وايضا المصريين احنا كنا في غزو العراقي في دوله الكويت، احنا كنا شركاء للحق. اللي انا عايز اقوله ان احنا سعداء جدا بزياره فخامه الرئيس عبد الفتاح السيسي الى ارض دوله الكويت، وده ظاهر حقيقه في مظاهر كثيره. النهارده تشوف الاعلام مرتفعه على اماكن شاهقه على ارض دوله الكويت، على الجسور، على المباني العاليه. مظاهر الاحتفال الحقيقه باينه وواضحه. الامن اللي حاصل، شغف ابناء الجاليه بمقابله فخامه الرئيس، كل دي مظاهر الحقيقه يعني احنا بنعيش النهارده يوم عرس كبير الحقيقه. يعني الأستاذ علاء سليم الأمين العام لاتحاد عام المصريين في الخارج، أنا بشكرك شكرا جزيلا على هذه التفاصيل والإيضاحات. حدثنا هاتفيا من الكويت. ليس بعيدا أيضا مشاهدينا عن هذه الزيارة، ودعونا نستقبل هاتفيا من الكويت أيضا الأستاذ مبارك الخرنج، وهو نائب رئيس مجلس الأمة الكويتي الأسبق. سيد مبارك، تحياتي لحضرتك. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. أهمية هذه الزيارة ليس فقط على الجانب المصري والجانب الكويتي، ولكن على المنطقة العربية برمتها. تفضل. اولا نحن نرحب بزيارة فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي لزيارة الكويت ضيفا عزيزا على حضرة صاحب السمو، وبلا شك العلاقات الكويتية المصرية علاقات تاريخية وذات جذور. طبعا ما في شك ان هذه الزياره لها دلالات كبيره وكثيره في ظل الاوضاع الاقليميه المحيطه في المنطقه. وهذه الزياره وزيارته ايضا اخوانه لقاده الدول مجلس التعاون الخليجي تعبر عن اهميه مصر وعن دور مصر في هذه المرحله فيما يتعلق في الجوانب الكثيره، سواء الجوانب سياسيه او اقتصاديه او عسكريه، في ظل ما نشاهده الآن من تدخلات خارجية في الشؤون العربية. وأقولها بكل صراحة أن إيران تدخلت في كثير من الأمور الداخلية في الدول العربية، تعديداتها للبحرين وتدخلاتها في اليمن وغيرها. لذلك نحن نؤكد في هذه الزيارة على أن دول التعاون وعلى رأسها مصر العروبة رسالة واضحة لكل من يحاول يدخل في هذه الشؤون العربية أن لا نقبل أبدا المساس في أمن
العربي القوم العربي، وهذا ما اكده فخامه الرئيس بكثير من تصريحاته بان امن الخليج هو خط احمر. إذن كيف من الممكن أن تسهم هذه العلاقات الكويتية المصرية في دعم الأمن القومي العربي، خاصة مع التوترات الكثيرة التي تمر بها المنطقة؟ أكيد أن هذه الزيارة كما ذكرت في هذه الظروف تحتاج إلى تنسيق بين قادة الدول مثل التعاون الخليج وكذلك مع فخامة الرئيس، ونؤكد أن مصر ليست بعيدة، وإن كانت بعيدة جغرافيا فهي قريبة أولا من القلب، وقريبة من عروبتها، وقريبة أيضا من حرصها على الأمن القومي العربي. ونؤكد أيضا على أن مصر لا يمكن أحد يتدخل في شؤونها الداخلية، حرصا من قادة دول التعاون وكذلك دولة الكويت التي تقف مع مصر في كل إمكانياتها المتاحة. مصر لها دور بارز حقيقة مع دول التعاون، ولا يمكن أن ننكر موقف مصر العربي القومي من قضايا الكويت، ولا يمكن أن ننسى دور مصر قبل الغزو الصدامي الغاشم. مصر ستظل هي خيمتنا العربية مهما حاول الأعداء لزعزعة أمن مصر، ستظل إن شاء الله مصر سامخة بعزيمة شعبها وبقادة فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي بإذن الله تعالى. السيد مبارك الخرنج نائب رئيس مجلس الأمة الكويتي الأسبق، أنا بشكرك يا فندم شكرا جزيلا على هذه التفاصيل والإيضاحات، حدثنا هاتفيا من الكويت. نعود معكم مشاهدينا مرة أخرى إلى المشهد الفرنسي، وهذا اليوم الذي يتسم بالكثير من الترقب وربما الكثير من النتائج الحاسمة التي من خلالها ربما تشهد صفحة تاريخية جديدة فرنسا في هذه الأيام بعد النتيجة الحاسمة التي ستقول وستحسم من هو رئيس فرنسا القادم. اليوم هو الجولة الثانية والحاسمة في الانتخابات الرئاسية الفرنسية ما بين إيمانويل ماكرون وكذلك مارين لوبين. إذن لإلقاء ضوء على المشهد الفرنسي دعونا نستقبل الآن دكتورة جيهان جادو عضو مجلس الحي عن محافظة فرساي. دكتورة جيهان تحياتي لحضرتك، أهلا بيكي. اهلا بحضرتك يا فندم وبالساده المشاهدين، اهلا بيك. قبل ان نتحدث عن المشهد الانتخابي الرئاسي وهذا اليوم المفصلي في تاريخ فرنسا والذي ربما من خلاله سيتم حسم من هو الرئيس الفرنسي القادم، تعلمين ان من اهم الاخبار واهم التطورات التي شهدتها فرنسا الان هو اخلاء محيط متحف اللوفر للاشتباه بوجود حقيبة. يعني هذه الأحداث كيف تتابعينها الآن، وربما هل سيكون لها تأثير سلبي على واقع هذه الجولة الحاسمة من الانتخابات الرئاسية في فرنسا؟ طبعا بكل تأكيد. طبعا هذا الخبر يعني يمكن منذ دقائق قليلة تم إخلاء منطقة متحف اللوفر طبعا بالاشتباه بوجود حقيبة مشتبه بها. الحقيقة طبعا هذا كله كان متوقع، لذلك قد يعني فرنسا قد أعلنت بأنها أنزلت العديد من الشرطة الفرنسية ويعني أحاطت بكل المقرات الانتخابية، لأنها بالفعل توقعت أن يكون هناك أحداث مثل هذه أو أحداث عنف أو ما شبه لإفساد العملية الانتخابية في هذا الوقت الحاسم. فهذا أمر متوقع بكل تأكيد، سوف يؤثر بعض الشيء سواء على الناخبين بنزولهم، أو يعني ممكن يعني يكون في قلق شديد بالنسبه لهم بانهم يروحوا المقرات الانتخابيه، لكن اعتقد ان الشعب الفرنسي اوعى واذكى من ذلك، يعني سوف
يعني في دقائق بسيطه ممكن تلك العمليات او تلك يعني ينتظر تامين اكثر واكثر لتلك المقررات الانتخابيه، خاصه للمحاوله او لمناهضه تلك الاعمال التخريبيه التي ممكن ان تؤثر بالسلب بكل تاكيد على الانتخابات او على نتيجه الانتخابات. نحن نتحدث عن 67,000 مركز اقتراع، تم حشد أكثر من 50,000 من قوات الشرطة والجيش بجانب عملية المتابعة من خلال هذه العملية التصويتية للجان الانتخابية في فرنسا. إذن هناك تجديد أمني لا نختلف عليه، ولكن هناك بعض الشبهات التي نتابعها الآن في المشهد الفرنسي بدليل هذه الأخبار العاجلة التي تبعناها وإخلاء متحف اللوفر ومحيط متحف اللوفر. إذن السؤال يبقى، لماذا فرنسا مستهدفة في هذا التوقيت تحديدا من قبل بعض الإرهابيين وبعض الجماعات الإرهابية؟ هل هناك دلالة لذلك؟ نعم بكل تأكيد دلالة لذلك، سواء يعني هذا ما يصنعه اليمين المتطرف يعني لإخبار الناخبين بأن ماري لوبان يعني محقة جدا في برنامجها، أو على النقيض قد تكون تلك الأعمال هي من واقع يعني الإرهابيين أو ما شابه، أو العمليات الإرهابية أو المجرمين بخاصة لإفساد الحياة الانتخابية أو لإفساد هذا اليوم، يعني اعتراضا منهم على سياسة ماري لوبان. لكن أنا أعتقد بكل أسف تلك العمليات لها دلالة يعني للتأثير على الناخب، حتى يستشعر المواطن الفرنسي أن فرنسا حاليا يعني تريد أن يكون لها رئيس قوي يناهض تلك العمليات الإرهابية أو تلك الظروف الطارئة التي تمر بها فرنسا منذ نوفمبر الماضي، ولم يحسم الأمر بعد إلى الآن. يعني في ملخص الأمور أيضا أن هناك للأسف الشديد في تلك الوقت في هناك نسبة كبيرة بعض الشيء من السائحين، فقد يؤثر ذلك سلبا أيضا على تلك الأعمال التي يعني منذ بدأ إعلان الانتخابات الفرنسية سواء في الجولة الأولى يمكن للأسف الشديد وفي المناظرة التي تمت ما بين ال 11 مرشح تم اغتيال أو تم عمل إرهابي في الشانزليزيه، فهذا تباعا لتلك العمليات لإفساد الحياة أو إفساد هذا اليوم الانتخابي بالنسبة لفرنسا. فأنا أعتقد أن هذا قد يكون يؤثر بعض الشيء على الناخب نفسه، بأنه يعني يراجع نفسه في اللحظات الأخيرة ويفوق يعني من غفلته، زي ما يعني هم اعتقادهم الشخصي هذا بأن فرنسا تحتاج إلى رئيس قوي في هذه الأيام. دكتورة جيهان، يعني أرجو أن تبقي معنا لاستكمال الحديث عن المشهد الانتخابي، وليس بعيد عن هذا المشهد دعينا نستقبل ونتعرف آخر التطورات مع السادة المشاهدين أيضا، ونذهب إلى متابعة مفادة إكسترا نيوز من باريس الزميلة دينا زهرة وآخر التفاصيل لديها. دينا، تحياتي ليكي وإليك الكلمة، تفضلي. أهلا بك آية، أهلا بكم مشاهدينا الكرام. مرة أخرى نعود لحضراتكم من فرنسا من داخل أحد مكاتب الاقتراع. هذه المرة نحن في مدينة مونروج، هي إحدى ضواحي العاصمة باريس، تقع في الجنوب الغربي، وهي يعني في نطاق ما يعرف بباريس الكبرى. نسبة المشاركة حتى الآن هي 38.9%، يعني تقريبا ما يشبه الجولة الأولى حتى هذه اللحظة. سنتعرف معكم مشاهدينا الكرام داخل مكتب الاقتراع ومع الموظفين مع الناخبين كيف تسير الأمور، ونبدأ هذا اللقاء بمدام سوفي تشرح لنا كيف تسير الأمور. Bonjour. Bonjour. Alors, est-ce que vous pouvez nous expliquer un petit peu comment ça se passe, le processus électoral, comment ça se déroule? Oui, alors les électeurs se présentent au bureau de vote. Il y a 32 bureaux de vote sur la commune de Montrouge. Donc nous vérifions tout d'abord que l'électeur est muni de sa carte électorale, qu'il est donc dans le bon bureau de vote. Et ensuite nous l'invitons à prendre ici une enveloppe de bulletins de vote. Tout à fait. Il doit prendre les deux bulletins de vote. Alors soit il n'en prend aucun parce qu'il est muni des deux bulletins de vote qu'il a reçus à son domicile, soit il en prend deux pour préserver son anonymat.
Ah d'accord, c'est-à-dire il ne fait pas le choix dès ce moment, il doit choisir, il doit prendre les deux et puis en choisir après à la fin. Il va dans l'isoloir et dépose le bulletin qu'il souhaite dans l'enveloppe. Très bien. Et après l'isoloir, il va poser ici... Il se présente ensuite à la table où vous avez le président oui. et 2 assesseurs. Et en cas de difficulté, donc s'il n'a pas sa carte électorale ou s'il doit voter par procuration, il se présente auprès d'une secrétaire qui va lui délivrer les papiers ou noter qu'il note par procuration pour qu'on puisse mettre le décompte sur le PV centralisateur après. ميرسي بوكو ميرسي سي جانتي. اذا مشاهدينا هي كانت تشرح لنا يعني العمليه الانتخابيه كيف تسير هي وزملائها من بلديه مونروج. دورهم ان هم يتاكدوا من هويه الناخب، يتاكدوا ان هو ده المكان المضبوط او لجنه الاقتراع المناسبه للتصويت لهم. على الناخب ان ياخذ بطاقتين لايمانويل ماكرون والاخرى لمارين لوبين. لا يختار بطاقه واحده لكن يعني يختار الاثنين ثم يذهب في هذا المكان السري ليختار هو لمن سيصوت ويضع البطاقة الخاصة به في ظرف. بعد ذلك بيذهب لهذا المكتب. هنا بنجد مدير مكتب التصويت ومعه 2 من المعاونين. لابد أن كل مرشح يكون له معاون موجود، لكن في هذا المكتب تحديدا فقط المعاون لإيمانويل ماكرون هو الموجود. مارين لوبين لم تقدم معاون وبالتالي المعاونة الأخرى هي من الناخبين، الكتلة الناخبة العادية في مونروج. يعني نسأل مدير المكتب وهو بالمناسبة عمدة مدينة مونروج. Bonsoir monsieur. Bonjour. Bonjour. Alors est-ce que vous venez nous expliquer un petit peu votre rôle? Alors moi je suis le président du bureau de vote ici, le premier bureau de Montrouge. Il y a 32 bureaux à Montrouge et donc d'abord madame elle vérifie l'identité, moi ensuite j'ouvre l'urne, je fais le vote et ensuite on vérifie dans le registre le nom de la personne, voilà. Et on doit signer, l'électeur doit signer? L'électeur doit signer, voilà. Et on met un petit tampon sur sa carte électorale. يعني هو عمدة مونروج يقول لنا انه في 32 مكتب اقتراع في مونروج يتأكد من هوية الناخب ثم يضع البطاقة داخل الصندوق ثم يعود للإمضاء في هذا الدفتر في النهاية. Monsieur le maire, est-ce vrai que cette fois-ci, peut-être pour la première fois, il y a une crise d'assesseurs puisqu'il n'y a pas de candidat ni du PS ni de LR? Non, c'est pas tout à fait ça. Il y avait des assesseurs côté En Marche, mais pour le candidat Front National, en effet, on a eu des problèmes d'assesseurs, donc on a désigné des assesseurs citoyens, parmi les citoyens de la ville. Voilà, donc il n'y avait pas eu de problème ce matin. Tous les bureaux ont ouvert à 8 heures avec tous les assesseurs. Il n'y avait pas de problème technique ou logiciel? Aucun, tout s'est bien passé. Très bien, merci beaucoup. Merci. كنا بنسأله على انه في أزمة من المعاونين لانه في هذه المرة في الانتخابات لا يوجد مرشح من الحزب الاشتراكي ولا مرشح من الحزب الجمهوري، وهو ما كان عادة يوفر عليه مسألة المعاونين. هو يقول لنا العمدة انه المشكلة لم تكن لدى ايمانويل ماكرون او مرشح حملة او حزب ان مارش، لكن المشكلة كانت في مارين لوبين. وعلى اي حال يعني قدروا ان هم يجدوا حل لهذه المشكلة باختيار معاونين من الناخبين كما ذكرنا منذ قليل. وقال ان كل المكاتب في هذه المدينة فتحت في الساعة 8 في الميعاد الصحيح ولا توجد حتى اللحظة اي مشاكل تقنية او لوجستية في مونروج. اعود اليكم في الاستوديو مرة اخرى آية ونلتقي في متابعات اخرى. بشكرك زميلة دينا زهرة على هذه التفاصيل وهذا الاستعراض التوضيحي الخاص بالمشهد الانتخابي الفرنسي في هذه الجولة الثانية والحاسمة منه. حدثتينا بالصوت والصورة من إحدى لجان الاقتراع في ضاحية مونروج بباريس، ونعود بالحديث مرة أخرى مع دكتورة جيهان جادو عضو مجلس الحي عن محافظة فرساي في فرنسا. من يعني بداية وكما تابعنا هذه نسبة المشاركة كما رصدتها الزميلة دينا زهرة في هذه الانتخابات بنسبة 38.9%. يعني هذه المشاركة وهذه النسبة إن دلت هل تدل على شيء في طبيعة سير العملية الانتخابية أم أن هناك نسبة من المقاطعة من قبل الناخب الفرنسي حتى هذه اللحظة؟ نعم،
طبعا تلك النسبة هي يعني مقبولة بعض الشيء، لكن نستطيع أن نقول أنها بالفعل في هذا التوقيت بالنسبة أو بالاستعراض للجولة الأولى هي أقل، يعني أقل بقليل من الجولة الأولى. يعني هذا إن دل يدل على أن هناك أيضا بالفعل مقاطعة من بعض الناخبين بفرنسا، وده طبعا كان المتوقع للأسف، لأن يعني العديد من الفرنسيين يرون أن يعني المرشحين الاثنين لا يمثلون طموحاتهم ولا يعبرون عن آمال الشعب الفرنسي، ففضلوا أن تكون المقاطعة هي الحل. لكن في مجمل الامور اعتقد ان تلك النسبه هي يعني نستطيع ان نقول انها مقبوله حتى الان، او يعني جيده. يعني لكن بكل تاكيد طبعا للاسف الشديد هناك فعلا نسبه مقاطعه من المعظم او مش معظم، يعني ممكن نقدر نستطيع نقول ان في نسبه فعلا ليست بقليله سوف تمتنع عن التصويت نهائيا، لانهم لا يرون ان سواء ماكرون او لوبان للاسف الشديد البرنامجين لا يعبرون عن فرنسا الدولة التي يحلمون بها ويطمعون بأن تكون أفضل مما سبق. هل تتوقعي على مدار اليوم وقبل إغلاق لجان الاقتراع أن تقل هذه المشاركة، ليس عن الامتناع في التوجهات السياسية ولكن عدم المشاركة ناتجة عن التوترات الأمنية ربما بعد إخلاء محيط متحف اللوفر في هذا التوقيت تحديداً؟ قد تقل بعض الشيء، لكن ستظل النسبة أيضا مقبولة، لأن يعرف عن الشعب الفرنسي أنه دائما يعني يفضل مصلحة البلد عن أي مخاطر، وطبعا هذا يتضح لنا بوجود عناصر الأمن بكثافة كبيرة جدا، مما يطمئن الشعب الفرنسي أو مما يطمئن المواطن الفرنسي بأنه ينزل إلى صناديق الاقتراع حتى تتم تلك العملية. لكنه مع حضرتك كل الحق بأنها سوف تقل النسبة أو سوف يكون دلالة على يعني ضعف الإقبال شيء بسيط، لكن أعتقد أنهم سوف يستمرون في تلك المشاركة، لأنهم دائما يرون أن هذا الاستحقاق الانتخابي هو واجب بالنسبة لفرنسا. فأعتقد أنهم سوف يعني للأسف العمليات نأمل أن لا يكون هناك أيضا عمليات أخرى متتالية لتلك العملية، أو يعني إلقاء بعض الحقائب في كل مكان هنا بفرنسا أو في الأماكن الحيوية لإثارة الرعب أو بلبلة أو حدوث بلبلة بالنسبة للناخب الفرنسي. لكن إن شاء الله نعتقد أن يعني اليوم يعدي بسلام بإذن الله. الممتنعون بقصد في هذه الانتخابات كيف سيتعاملون مع الرئيس الفرنسي القادم، حتى إذا كان إيمانويل ماكرون أو مارين لوبين؟ يعني كيف سيتعاملون مع كل برنامج ربما هم امتنعوا عن النزول والمشاركة في هذه الانتخابات لعدم الرغبة أو عدم التأييد لكل برنامج لهما أو خاص في هذا المشهد الانتخابي؟ نعم بكل تأكيد. الحقيقة يعني دعيني بس أوضح نقطة صغيرة، أن بالنسبة للفرنسيين سواء إذا كان يعني يوجد لديهم اعتراض على بعض المرشحين، نحن نخشى اليوم من حدوث يعني يكون تفاعل غير مرغوب فيه بعد إعلان النتائج، لأن قد يكون سواء إذا كانت النتيجة في صالح ماكرون أو في صالح ماري لوبان، أنا أعتقد أنه سوف تحدث مناوشات بعض الشيء من قبل الطرفين. يعني أنا أعتقد أنه سوف يتم بعض المناوشات أو خروج البعض المظاهرات محاولة لإفساد هذا اليوم. لكن أنا أعتقد بأن المواطن الفرنسي يحترم دائما رغبة الأغلبية، يعني سواء إذا كان يعني ماكرون أو سواء لوبان. أنا أعتقد بالنسبة للمعترضين هم حددوا موقفهم بأنهم أصبحوا على الحياد تماما، لم يختاروا هذا أو ذاك. لكن للأسف الشديد سوف أعتقد وأتصور أنه سوف تحدث بعض المناوشات ليلا بعد عقب فوز إحداهما، قد تكون يعني أيضا يعني توصف بالعنف كما سبق في الجولة الأولى بفوز ماكرون، فخرج اليمين المتطرف وعمل مظاهرات وأدى إلى بعض حرق العربات في الشارع في باريس تحديدا.
فنأمل أن يعد اليوم بسلام، لكن في الغالبية العظمى المواطن الفرنسي يحترم دائما الديمقراطية ويحترم الرغبة التي أثبتها الشعب. هل تتوقعي أن استطلاعات الرأي التي أوضحت في أيامها الأخيرة قبل بدء هذه الجولة الثانية من هذه الانتخابات بنسبة 60% فوز ماكرون و40% ربما تكون هي نسبة مارين لوبين في هذه الانتخابات، هل تتوقعي أن بالفعل وسير هذه العملية الانتخابية أن تحقق هذه الاستطلاعات من النتائج الخاصة بها على أرض الواقع ويفوز بالفعل إيمانويل ماكرون في هذه الانتخابات، أم تتوقعي ربما أن تحدث مفاجأة؟ وإذا حدثت هذه المفاجأة كيف سيتعامل معها الناخب الفرنسي والمواطن الفرنسي في مواجهتها؟ نعم، طبعا استطلاعات الرأي السابقة كلها كانت تؤكد أن ماكرون هو الفائز وحتى الآن، لكن أنا يعني في السياسة لا نستطيع أن نجزم بفوز شخص على آخر، لأن هناك في الفترة الأخيرة أو يمكن منذ يعني يومين أو منذ الصمت الانتخابي وهو كان يوم الجمعة الماضية، أعتقد أنه حدثت تسريبات بالفعل لحملة إيمانويل ماكرون. أعتقد أنها سوف تؤثر بعض الشيء، وهذا هو خوف الشارع الفرنسي في هذه المرحلة بتلك التسريبات التي يعني هو طبعا الصحافة امتنعت عن، لأنها كان في مرحلة صمت انتخابي، امتنعت عن التعليق تماما على تلك التسريبات، لكن دعينا نترقب بحذر، قد تحدث المفاجأة التي لا نعلمها، لكن إلى الآن يعني استطلاعات الرأي كلها تشير بأن ماكرون هو الفائز، يعني هو يفوز بطبقة عريضة أو بشريحة عريضة من الشعب هنا بفرنسا، لاعتدال بعض الشيء برنامجه الانتخابي في المقابل لمارين لوبين، لكن يعني حدوث المفاجأة كما على وتيرة أمريكا قد يكون الحقيقة لا أكاد أجزم بفوز إحداهما على الآخر في تلك المرحلة. التعامل مع ملف العلاقات الخارجية تحديدا بعد هذه الانتخابات، نتحدث أولا عن دول الاتحاد الأوروبي. تعلمين جيدا أن هناك ترحيب من قبل دول الاتحاد الأوروبي، ألمانيا نتحدث بشكل مباشر عن تولي إيمانويل ماكرون للرئاسة الأمريكية ومقعد الرئيس الفرنسي في هذه الأيام المقبلة على عكس مارين لوبين. إذن التعامل مع هذا الملف تحديدا كيف سينعكس بالإيجاب أو بالسلب على فرنسا في الأيام المقبلة؟ طبعا بكل تأكيد إذا توقعنا فوز ماكرون أو يعني اليوم إذا أعلن فوز ماكرون سوف تكون ألمانيا من هي أولى الدول التي ستسعد بهذا الخبر، لأن ألمانيا طبعا أنجيلا ماركل أعلنت تأييدها القوي لماكرون نظرا لسياسته، لأنها لا تريد أبدا أن تخرج فرنسا من إطار الاتحاد الأوروبي، على اعتبار أن ألمانيا وفرنسا هما الدولتين، ألمانيا وفرنسا هما الدولتين نعتبر نقول العظمتين في دول الاتحاد الأوروبي. فأنا أعتقد أن يعني خروج فرنسا من إطار الاتحاد الأوروبي سوف يحدث بلبلة لألمانيا، سوف يهتز بعض الشيء بالنسبة لهذا الوضع الاقتصادي خاصة في دول الاتحاد الأوروبي. فأنا أعتقد أن ملف العلاقات الخارجية سوف يتغير تماما بكل تأكيد إذا ما تم فوز ماكرون بالمقابل لمارين لوبين. أعتقد أن الوضع مع مارين لوبين سوف يكون أكثر صعوبة، لأن مارين لوبين واضحة تماما في برنامجها بأنها تريد الاستفتاء على الخروج من الاتحاد الأوروبي وغلق الحدود وغلق منطقة الشنغن، يعني الفيزا شنغن. أنا أعتقد أن يعني ملف العلاقات الدولية بالنسبة للبرنامجين مختلفين تماما، فبكل تأكيد كل دول الاتحاد الأوروبي تحظى وتؤيد بكل قوة سياسة ماكرون. هذا بشأن دول الاتحاد الأوروبي. أما العلاقات الخارجية الخاصة بالوطن العربي وإدارة بعض الأزمات التي تمر بهذه المنطقة تحديدا، كيف من الممكن أن تسير فرنسا في أي اتجاه سواء كان بتولي إيمانويل ماكرون أو مارين لوبين؟
حقيقة أنا برنامج إيمانويل ماكرون واضح تماما بأنه يريد أن تكون فرنسا هي دولة محبة للسلام، أنها تكون منفتحة على العالم بأجمع، سواء العالم العربي أو سواء العالم الدولي بشكل عام. أنا أعتقد أن سياسة ماكرون هو إنسان ناضج، يعني قد يكون يتهمه البعض بأنه ليس لديه فكرة أو خبرة سياسية كافية، لكن أنا أعتقد أنه لديه فكر واعي، لديه انفتاح، يريد دائما وأبدا أن تكون علاقة فرنسا بكل الدول إلى حد ما فيما لا يضر مصلحة فرنسا طبعا، يعني أكيد هو سوف يكون الأولوية مصلحة دولته، يعني بس أنا أعتقد أنه يعني سوف يلعب دورا هاما في مستقبل بعض الدول العربية بالنسبة لسياسة فرنسا، لكن طبعا في معظم المشكلات التي تحدث في الدول العربية يعني طبعا تتدخل فرنسا بها بشكل قوي وبشكل عسكري أيضا، فقد يحد هذا بعض الشيء. بالنقيض تماما ماري لوبان أنا أعتقد أن سياستها واضحة، يعني انها تحد من اللاجئين، من دخول اللاجئين لفرنسا، فده سوف يساعد تفاقم الازمه اكثر واكثر، سوف تزيد من العمليات. قد يعني العالم يعني هي تعتقد ان بانها تحصر فرنسا في تلك النطاق الضيق فانها سوف تقضي على العمليات الارهابيه، هذا على العكس مطلقا، بالعكس سوف يزيد من حده الخطاب ومن حده العنصريه التي تحدث بها، يهدد اكثر امن فرنسا، لانها سوف تعمل على اثاره يعني الكراهيه، لغه الكراهيه او خطاب الكراهيه بالنسبه لبعض الدول التي يعني تناهض دائما فكرها. الملف الاقتصادي، دعينا نستبق الأحداث ونتوقع بالفعل إذا فاز إيمانويل ماكرون بهذه الانتخابات وأصبح رئيس لفرنسا في هذا الواقع القريب، هل تتوقعي أن الملف الاقتصادي ربما سينتعش أكثر وأكثر بعد تولي إيمانويل ماكرون للرئاسة الفرنسية، إذا يعني رجحنا بعض النتائج الخاصة باستطلاعات الرأي وإذا بالفعل فاز، خاصة وأن إيمانويل ماكرون لديه خبرة اقتصادية جيدة؟ نعم بكل تأكيد، لأن زي ما حضرتك تفضلت وقلت أنه كان في الحكومة السابقة كان وزيرا للاقتصاد، فلغة الأرقام ولغة الاقتصاد يعني ليست بالسهلة على أي إنسان، فأنا أعتقد أنه يعني بخبرته السابقة سوف يعمل على تحسين الوضع الاقتصادي مهما يعني بحيث أنه ينهض باقتصاد فرنسا، لأن حاليا الوضع للأسف الشديد في فرنسا يعني صعب إلى حد ما، هناك بطالة كبيرة، هناك ملفات خطيرة أيضا بالنسبة لقانون العمل وغيره هنا بفرنسا ستواجه تلك هذا الرئيس. للأسف الشديد ماري لوبان أعتقد أن بسياستها سوف أنها تعمل على يعني تفاقم الأزمة أكثر، خاصة بأنها تريد إغلاق فرنسا على نفسها أو تحدد من علاقات فرنسا بالدول الجوار أو دول الاتحاد الأوروبي، مما يفقد فرنسا بعض الشيء لأن ممكن بالنسبة للاقتصاد. أما إيمانويل ماكرون أعتقد أنه لديه خبرة واسعة في هذا النطاق، يعني سوف يتعامل مع كل ملف من هذه الملفات، وخاصة العلاقات الاقتصادية بغيرها من الدول، سواء الانفتاح سواء يعني سوف يوسع الشراكة الاقتصادية مع الدول العظمى مثل الصين، مثل يعني أنا أعتقد أنه لديه فكر ولديه برنامج واضحا خاصا فيما يخص الشأن الاقتصادي. نعم. ولكن ماذا عن التعامل مع الولايات المتحدة الأمريكية؟ هل باعتقادك أن السياسة التعاملية السياسية ما بين الولايات المتحدة الأمريكية وفرنسا ستختلف باختلاف الشخص الذي سيتولى منصب الرئاسة الفرنسية؟ لا أتوقع ذلك، وإن كان ترامب يؤيد دائما البرنامج الانتخابي للوبان طبعا، لأنه هو يعني ترامب لا يريد أبدا أنه يكون هو فقط الشخصية المنتقدة في العالم، لأن ماري لوبان أنا أعتقد أيضا أنها تسير على نفس الوتيرة الخاصة بترامب، فهو يعني يرجح من مصلحته أن يفوز برنامج ماري لوبان بالمقابل لإيمانويل ماكرون. لكن انا اعتقد في وجهه نظري المتواضعه ان ايمانويل ماكرون ايضا
هو رئيس يعني يتحلى بالذكاء بعض الشيء، فيعني علاقاته بالدول العظمى اعتقد سوف تتغير بعض الشيء، لكن في الاول وفي الاخر سوف يصب في مصلحه فرنسا بكل تاكيد، وسوف يعمل على ايجاد حلولا وسطا دائما ما بين الدول العظمى مثل روسيا او امريكا. لكن طبعا اذا يعني قارنا الامرين فطبعا ترامب يؤيد دائما مارين لوبان لانها تتوافق معه فكريا. في بعض القراءات التحليليه الخاصه بالمشهد الفرنسي كانت هناك بعض الاراء التي تقول سواء كان بفوز إيمانويل ماكرون أو مارين لوبين في هذه الانتخابات، المشهد الفرنسي سيختلف برمته في العلاقات الخارجية وكذلك التعامل الداخلي مع بعض القضايا. كيف تنظري وتعلقين على هذا الطرح تحديدا؟ الحقيقة أنا شايفة أن يعني هو يعني جملة أنه سوف يختلف مطلقا، يعني أنا أعتقد أن هناك إذا كنا نتحدث عن فوز مارين لوبان فبكل تأكيد سوف يتغير مطلقا. أما إذا كنا نتحدث على فوز إيمانويل ماكرون فأنا أعتقد أنه يعني هو وسطي، معروف أنه وسطي، فإنه لا يميل إلى التعصب ولا يميل إلى الإباحية في كل شيء، لكن أنا أعتقد أنه سوف يكون يعني يأخذ موقف الوسط، قد يتغير بعض الشيء لكن لا يكون بشكل مؤثر. بالنقيض تماما اذا ما حدث العكس وفازت مارين لوبان فسوف العلاقات الخارجيه طبعا مع باقي الدول سوف تتاثر، خاصه شريحه الاتحاد الاوروبي التي دائما وابدا ترفض البرنامج وتنفر ايضا من لغه الخطاب التي تتحدث بها مارين لوبان، فبكل تاكيد سوف يؤثر ذلك على العلاقات العامه بالنسبه للدول العظمى او دول العالم. لكن اعتقد ان ماكرون انه سوف يكون يعني يتخذ السبيل المعتدل بعض الشيء الذي يصب في مصلحه فرنسا، وبالتالي لا يريد ان يحدث مشكلات او يقع بمشكلات كبرى مع باقي الدول. لو تحدثنا عن مصلحه فرنسا يجب ان نتحدث عن مصلحه المواطن الفرنسي في المقام الاول. اذا ما الذي يحتاجه الان المواطن الفرنسي في بعض القضايا الداخليه والاشكاليات التي يواجهها في يومه سواء كانت في كافه مناحي الحياه داخل المجتمع الفرنسي؟ هل سيحتاج برنامج إيمانويل ماكرون أم برنامج مارين لوبين؟ الحقيقة هو البرنامجين يعني زي ما احنا توقعنا ان هو ممكن يكون في نسبة مقاطعة لهذا الشأن، لان هناك شريحة برضو لا يستهان بها من الشعب الفرنسي هنا يرى ان سياسة ماكرون هي سياسة مدعومة من بعض التيارات التي لا يرغبون فيها، يعني بالنسبه لشريحه رجال الاعمال وما شابه، يعني سوف يظل الغني غني والفقير فقير، ده في حد نظرهم او في حد على حد قولهم. اما بالنسبه لمارين لوبان هم ايضا يرفضون خطاب الكراهيه الذي سيولد عنفا اكثر. لكن اذا تحدثنا عن متطلبات الشعب الفرنسي او متطلبات المواطن الفرنسي العادي فاول الاشياء او يمكن هناك اثنين على اكثر تقدير، الامن وملف الامن طبعا وملف الاقتصاد، لان الامن هو يريد المواطن الفرنسي ان يعيش في فرنسا بلد الحريات، بلد الديمقراطيه، التعبير عن الراي كما تنادي به دائما الجمهوريه الفرنسيه من بعد الثوره الفرنسيه طبعا. لكن يعني وبالتالي طبعا الامن سوف يؤثر تاثيرا كبيرا جدا على ملف الاقتصاد، لان اذا لا يوجد الامن لا يوجد هناك علاقات خارجيه مع الدول، لا يوجد اقتصاد وخلافه، لان هو الملف الامني هو خطير جدا. لكن دعيني الفت نظر المشاهدين لبعض النقاط. هناك من يؤيد ان المواطن الفرنسي الان يحتاج الى ملف مارين لوبان، لانه هو الذي يرتكز دائما على مجمول الامن، يعني هي تريد ان تعزز من قوات الامن الفرنسيه بمقدار 15,000 جندي بالنسبه حتى تعزيز الوضع الامني. لكن على النقيض تماما هي نعم تريد ان تكثف من القوات الامنيه، لكن بالنقيض تدعي دائما الى خطاب الكراهيه، تدعو دائما الى عدم التعايش السلمي.
هناك طائفة كبيرة تنفر من هذا الخطاب من لغة التعاطف. وربما هذا التباين الملحوظ ما بين برنامج إيمانويل ماكرون وكذلك مارين لوبين هو الذي أدى إلى وصف البعض بأنه مشهد مختلف ومميز فعلا. انتخابي رئاسي في تاريخ الانتخابات الفرنسية برمته. الدكتورة جيهان جادو عضو مجلس الحي عن محافظة فرساي حدثتينا عبر سكايب. أنا بشكرك شكرا جزيلا على هذه التفاصيل والإيضاحات. هذه المتابعة مشاهدينا مستمرة معكم من الآن لكل ما هو جديد على الساحة سواء كانت دولية أو عربية أو محلية. دائما ابقوا معنا.